جمعة النصف البنات، جمعة مباركة، جمعة أيام عشر الوساطة. عشر الوساطة يقولوا لها مغفرة، وتبقى التالية الاجتهاد، العتق من النار، وإن شاء الله نكونوا فايزين به، ويكونوا اسماواتنا في القائمين إن شاء الله، الأوابين إن شاء الله، ويعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. ميمتي ما تنسوناش من خالص الدعاء يا ربي تعالى، والنية، النية الصادقة. شوفوا والله من هذا الشيء كاع يكون القلب صافي والنية الصادقة والحسد والبغض جابدينه مشطبين عليه، هذاك هو ربحكم وراس مالكم. بسم الله البنات بدينا، وعلم بينا حنا صلينا جلاتي طلت علينا في يوم شباب وزين، جمعة الدعاء يا ربي تعالى. نقول لكم من فيلا جبيرة سيدي بالعباس حدا ليكم سوريا بندي مراد قعدات بنات كلب، حطبت الكلب، راني جبتها لكم، راني وريتها لكم اخر ال tendance تاع العيداتي اللي تحطيها تكوكري بيها تفرحي بيها عمرك ذاتك وليداتك وسعدك علاه لا كان يستاهل. وبغيت نقول لكم باللي تاني جبت لكم les thermos تاعهم من بلاواتهم سكرياتهم من حطات اللي القواطيط تاعهم. القواطيط ما تعيش تعجبي كون ما ديري شي حطه شابه غير ما تبقاشي تقولي انا لا تنسى، parce que الحطه تبان وال gâteau ال modèle يبان في moule تاعه وفي طبسيه. يلا ندخلوا في الجديد، ندخلوا في السيرفيسات. service بيضاء شباب بزاف، هذا كاع ما يديمودي شي ابدا، يقعد دوام والعوام، يدير 490، شباب بزاف وزين. اللي يجي موراه اللي يشبه له coquillage، coquillage راه يدير 550 شباب، الصرف تاعه coquillage شباب، حطته هبلي blanc بال doré، روعه واتقان. هذا ثاني شباب بزاف ويخليك بالعقل، 500,000. طبيزو ال simple اللي عشاق ال simple عميراتي، ديري عميراتي وحطي حطتك فرحي قلبك. العيد عندنا زوج خطرات في العام، ما عندناش اعياد واعياد، عيدنا ونفرحوا به، عيد المسلمين، عيد المسامحة، ولا كان تجو تسامحوا كما قلت لكم، تجو تغافروا غير باش تشوفوا الحطات والقعدات واللبسات نلبسوا والصبايغ اللي نديروهم في عمارنا، وانتم حاسديننا وغالينا ومفوكرين من جهتنا وقلوبكم مقيحين من جهتنا وتسلموا علينا سلام الراشيه، زيدوا في عماركم. هذا تاع الورده وياكي شباب، زرفه يهبل. شوفوا راكم تشوفوا هكا محطوطين، قارعوني في الريال كي ندير لكم الحطه بال plat والتيرمويات الخيرة راعدها. المهم بغيت نقول لكم باللي يدير 490، اعجاز اعجاز، هذا هبلني انا اللي كسني وهبلني هذا طبيزو. او يا بسم الله ما شاء الله، جاي style في نويفو مطبز شباب، عشاق les histoires وال noir، ها هما سويلحاتكم، يدير 520. روحوا شحال من وحده شرات رشيمه الحنة. OK رشيمه الحنة لا يعلى عليه، شباب بزاف، يدير 500,000. راني داصت لكم الاسعار وراني معوده معاكم بزاف، راني عارفه الجيب ما خلى البوراك ما خلى في الجيب، والاسكالوب ما خلو في الجيب، واللحومات و les desserts يحسن العوان. راني معاونتكم ان شاء الله بالشي اللي كان. هذا المخطط اللي راه باغي يدير style à rayures في كلشي ثاني، هذا deuxième modèle الظرف امريض، انا اللي هبلني وعجبني بزاف style تاني ورده، هذا ورده بالحطه بالشان والهمه، وحتى التقدار تاعه جاي شباب بزاف. واللي بغيت نقولها لكم هي هاد الورده تكوني دايرتها تكون نوريكم باش تحطيها 3 pièces. هاد النجمة عقلوا لي مليحة مليح معاها باش تحطيها مع مغارفها، تكون نوريكم. واعي واجمل service نخصمو به هو service الشجرة اللي ما يديموداش ابدا، وهو الغالي كاع، يدير 540. هذه راه فيها اشكال والوان، قلت لكم عقلوا لي على النجمة، قلت لكم عقلوا لي على الورده، ها الورده وها الرشيمه اللي تجي معاه. هذه انا بروحي عندي وحده في الدار بس ماشي كيما هكا، وال deuxième modèle تو كي تجو عندي هنا نوريه لكم. 380 mille 3 pièces بيها بمغارفها بحطتها والله يربح. المهم دخلنا هادو اللي راه هدايا service transparent، راكم شاريين les services transparents، service transparent style miel، وكاين في ال transparent normal، شابين بزاف. قارعوني في الحطه كنحطها لكم بيها بالمزهر تاعها، تكلم عليها الحق. يكمل اذان ونولي لكم. 590. خياطنا الله يجعل القبول. المهم بغيت نقول لكم les serviettes تدي هكا مع هذا ال service ورداتي وتحط معاهم هادو les assiettes يجوك واطيت سيليما. المهم بغيت نقول لكم باللي الحطه هنايا ها هي في الاخر، قارعوني في ال réel باش تبان لكم احسن واجمل. زوج ترمويات في المحبوبة راهم يديروا 220 mille فيهم les couleurs هادو بالحبه ويشدوا الحمان magnifique الريغال 235 mille. كاين panaché cappuccino panaché عطينا 235 mille. ثاني نروحوا للاميره. اميره كما راكم تشوفوا هذه حبه individuelle بالحبه، يعني بغيتي ديري كاش بريري تاع زاج للحليب وتشريها غير هي وحدها للقهوة، تجيك علامة وتجيك شابه وتجيك sophistiquée. كيما هكا دير 300 الف للحبه، 300 mille اميره للحبه. اجمل واروع واحسن ترمويات دخلوني تقيقلين شابين والحمان تاعهم garantie style خيمة، راكم تشوفوا فيهم نيفهم طويل. كيما هكا راهم يديروا 950. يجوك كيما هادوك راني حطيتها direct مع هذاك، تاني يجي direct مع هذا الرشيمه، يجيك تاني مع الورده كيما راكي تشوفي. والفانك ما طيحش به كاع، كانوا 1 مليون 280 رانا درناه لكم 1 مليون 50 بمناسبة العيد. يجي بالبوندلات تاعه الرشيمه تاع الزليج، الفانك من الفوق شابه تاني حمانها، تجيك مع طبيزو او تجيك مع هادو. قلت لكم الورده، قلت لكم 3 pièces تاع النجمة، ها هي الورده ترموياتها في ال blanc تجي روعه. الفانك ال marbré اللي تبغي دير ال marbré يجوز حلال، واللي تبغي دير ال gold كاع تاني يجو حطه مريضه. نكملو مع كيسان باشا باش، كيسان باشا باش 6 ب75 زاج دمعه للضياف والعصائر نهار العيد. اجمل واروع واحسن ما شافت عيني اللي هي نكافه تاع الكاطو، هبلتني خلتني بلا عقل. هنا تحطي ثلاث حبات هكا، ثلاث حبات، ثلاث حبات، ثلاث حبات، ثلاث حبات هكا هكا بالوريدات شابه وزينه كيما راكي تشوفي. تعرفوا كي يجي ديري زوج طباسه هكا، زوج كيما هكا، ديري واحد منا وواحد منا، وديري هكا تاني واحد في الوسط كبير كيما هذا طويل يدير 260. ولا بغيتي هكا عريض تاني une fois pour toutes، surtout الناس تكون مدعوزه من القواطيط، الا حطيتي هكا مليويات ولا حطيتي مسيمنات ولا mini بغرير هكا تاني باش ينتكل يجي علامة تاني في الحطه هكا. يديروا هادي دير 200 mille شابه هبلتني. نروحو عميراتي قبل ما نكملو نروحو للبلاوات luxe ménage، لا يعلى عليه، ما يتصدى ما يطاشى ما يتدوبخ ما والو. رشيمه مرشومه ورسيمه مرسومه والحطه تجي فيه باينة وزينه. هادو deux plats ovales، deux plats ovales بصح في الكبارة ماشي صغار، parce que كانوا يجوا ثلاثة، واحد صغير كاع، واحد moyen، واحد كبير. هادو زوج الكبار اللي تحتاجيهم في الحطه يديروا 1 مليون 50. بغيتي تدي ثلاثة، ها العروسة، ها التعراس، ها الحطه تاني كيما راكم تشوفوا تاني يدير 1,050,000. قاعدة قاعدة وكي تحطي اقري على عميرتك، اقري على روحك، اقري على دارك، اقري على وليداتك، حصني عميرتك كما قالت لكم. ما راهمش يطلقوا من عينيهم الصواريخ باش تنتهضي ولا تتهرس لك كاس ولا ما عليش، دروك راها تجي في الصحة. كي تطلق لك زوم تجيك في صحتك كما قالت لكم. ما تكوني شاريه صويلحاتك ما تفرحيش بيهم، ما تفرحيش بولادك، علاه؟ لا اله الا الله. خلوا بنادم كما قلت لكم ما عنده غير ديك السويعه يفرح بيها، يحط لكم من قلبه، يحط لكم بنيته، عاطيكم صويلحاته، ها استعقلوهم وخافوا ربي وذكروا الله وقولوا بسم الله ما شاء الله، قولوا الله يبارك وقولوا لا اله الا الله. ما كانش اللي راه مهني، ديروها قاعدة في ريسانكم. سيدي بالعباس في جبيرة حدا ليكم سوريا بندي مراد، ما تنسوش abonner، لايكات، partage و j'aime j'aime. وكما قلشتكم في 90 نتوما تاني قلشوني ب les abonnés وال partage. تحياتي وعن زلاتي ومس عليكم كاملين. تحية فاطمة صاحبتي وحلتي وعمر وخويا و l'équipe تاعي وتع عليكم.